بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم على قناة محمد علاء نرى أول تفاعل كيميائي على القناة، وهو سيتم فيه صنعه غاز ثاني أكسيد الكربون واسمه العلمي CO2، وسنقوم بعمل غاز CO2 في حالته الغازية وحالته السائلة. في الحالة الغازية سوف نحتاج إلى مكونين أساسيين، وهما بيكربونات الصوديوم. وقد يسألني البعض منكم من أين قد أتيت بها بيكربونات الصوديوم. تدعى أيضا بيكربوناتو، يعني إذا ذهبت عند أي عطار سوف تجدها أيها المتابع، سوف تجد يباع منها بجنيه وجنيهان. وأنا شخصيا اشتريت هذه الكمية الكبيرة لأنني سأقوم بتجربتين، لأنه في الحالة السائلة والحالة الغازية سوف نحتاج إلى كربوناتو وزجاجة خل طبيعي. في العموم سنحتاج إلى زجاجة واحدة، لكن أنا كان عندي زجاجة خالية فقمت بصب القليل من هذه من هنا ووضعتها هنا. فأيضا نحتاج إلى منديل وقمع، والذي سيقوم بالتفاعل السائل هو ما يدعى الجليسرين، ونقوم بإيتائه من الصيدلية، وثمنه 4 جنيهات. لكن هذا أنا اشتريت منه الكثير، علبة كبيرة يعني، بهذه ب10 جنيهات. نضعها على جانب، ونحتاج أيضا إلى علبة كي إذا فار أحد التجارب فار التفاعل فلا يسقط على الترابيزة أو الطاولة ويفسدها، لأنه رائحته تكون غريبة، ثاني أكسيد الكربون وهو غاز سام. وأيضا نحتاج إلى زجاجة بلاستيك وزجاجة أخرى من نوع باربيكان، لأنها تكون زجاجية ولا نعيدها عندما تنتهي، نحتفظ بها يعني. فهذه الأدوات، وبسم الله الرحمن الرحيم نبدأ التجربة. أولا سوف نقوم بفتح الكربوناتو ونأتي بالقمع ونضعه في منتصف المنديل، ونأتي بالكربوناتو ونضعها داخل القمع، ليس الكثير، القليل فقط، ونضع هذه هنا، ونأتي بالقمع. أنا شخصيا قمت بصناعة هذا القمع باستخدام الزمارة التي كانت في عجلتي، وهكذا نقوم بوضعه ونقوم بوضع القمع هنا، ومن ثم نقوم بإمساك المنديل من هذا الطرف وهذا الطرف ونضممهم على بعض، وأيضا من الناحية الأخرى من هذا الطرف وهذا الطرف هكذا.
وثم نحدد أي نوع زجاجة التي سوف نضع فيها التفاعل. أنا شخصيا سأقوم بوضعها في زجاجة شفافة، وسأقوم بالخل النقي. عموما في الحالة السائلة سوف نأتي بالجليسرين ونقوم بوضعه على الخل. فهذه الزجاجة التي لم أضف إليها الجليسرين فنقوم بوضع القليل منها داخل الزجاجة باستخدام القمح. نأتي بالقمح وندخله هكذا، ونبدأ بصب الخل إلى ربع الزجاجة تقريبا كما ستشاهدون. هذا يكفي. نقوم بنزع القمع ونغلق هذه الزجاجة الخاصة بالخل لأننا لن نحتاجها مرة أخرى، سنحتاج الزجاجة الأخرى. ونأتي بالمنديل ونحاول وضع المنديل على رأس الزجاجة هنا، ولكن لن ينجح مع بعضكم هذا الأمر، وأنا شخصيا لن ينجح معي. فنقوم بوضع مناديل احتياطية هنا، ووضع عليها الكربوناتو، ونأتي بالمنديل الأساسي ونقوم بوضعه على الزجاجة بهذا الشكل، ومن ثم نضع إصبعنا هنا في رأس الزجاجة هكذا، حتى نسع مكان للهواء والذي سيتفرغ من الهواء، ونضع فيه الكربوناتو هكذا. ونقوم بفتحها بهذا الشكل. بهذا الشكل صار هناك مكان لوضع الكربوناتو دون أن نضطر إلى توسيخ المكان. ونأتي بالكربوناتو من هذا الكيس. أنا شخصيا قمت بوضعها بالكيس من المنديل إلى الكيس، فسوف أقوم بوضعه مرة أخرى هكذا. حتى يمتلئ بهذا الشكل. انظروا كيف امتلأ من الأعلى. فنقوم أيضا بوضع إصبعنا عليها حتى تنزل إلى الأسفل. ونقوم بوضع الكربوناتو مرارا وتكرارا حتى يصبح في نظرك أنت شخصيا هذا يكفي. أنا شخصيا أريد وضع الكثير منها حتى يكون التفاعل رائعا وكبيرا. ولا يقوم بتحديدها بالجرام، ولكن على حسب إرادتك أنت شخصيا. فنقوم بعدها
بوضع كل المنديل داخل الزجاجة، لأنه عموما عندما يختلط كربوناته مع الخل ينتج غاز ثاني أكسيد الكربون في حالته الغازية. نقوم بوضعها بهذا الشكل. وقبل وضع الكربونات سوف أنبهكم لشيء، يعني هو في الواقع يمكن أن يكون مجرد لعبة، ولكن هذه تجربة حقيقية. يمكن وضع بالون في الأعلى ووضع في داخله الكربونات وصب الكربونات والبالونة هنا، وصب الكربونات داخل البالونة حتى تمتزج مع الخل، فيقوم بملء البالونة بغاز CO2، لكنه بالطبع غاز أثقل من الهواء، فلن تطير البالونة بل ستهبط إلى أسفل مثل باقي البالونات. فيمكن أيضا وضع غطاء القنينة ونعمل مثلا مسحة أو مقلب بأحد الأصدقاء من العائلة، ونقوم بوضعها بجانبه وتقوم برجها. عند رجها فسوف تختلط الكربونات مع الخل، ولكن أنا أريد فقط أن أريكم ماذا يحدث عند وضعها مع الخل. انظروا، سأترك الآن المنديل هذا الشكل. يمكنكم سماع صوت التفاعل. أرأيتم ماذا حدث؟ فارت القنينة بشكل غير طبيعي، ولكن السائل الذي رأيته خرج ضعفه 20 مرة غاز. فطبعا قام بتوسيخ المكان هنا، فسأقوم بغسل العلبة وأعود لكم. وها قد عدنا لكم بعد غسل العلبة، وانظروا ما زال التفاعل سريعا. تقوم فقاقيع غاز CO2 ثاني أكسيد الكربون بالخروج إلى أعلى. وعموما هذه الزجاجة التي تقومون فيها بالتجربة فتكون زجاجة قديمة لا تستعمل مرة أخرى، لأن الغاز سوف يلوثها ولا تصبح صالحة للاستخدام ولا لوضع بها المياه. وننتقل فورا للتجربة التي تليها في الفيديو القادم إن شاء الله.